يا رب الحقني، انا تعبان قوي، انا مخنوق، كل حاجه ماشيه غلط، كله غلط. مالك يا حبيبي؟ ليه بتقول كده؟ انا جنبك، ايه اللي ماشي غلط؟ كله غلط، الناس مش بتحبني، المشاكل كترت عليا، ومش عارف اعمل حاجة. المصيبة الاكبر اني انا كلي غلط. يا ابني بالراحة بس، انت مش شايف كويس، انت مش شايف قد ايه انا بحبك وكل حاجة لخيرك. لا يا رب، لا مش شايف ومش مصدق، مش معقول كل المشاكل دي وتبقى بتحبني، ثم هتحبني على ايه؟ هو انا فيا حاجة عدلة؟ يا حبيبي انا بحبك لانك ابني، وانا مش بشوف فيك غير صورة ابني، انت حلو في عيني صدقني. حلو في عينك ازاي يا رب وانا مش طايق نفسي، والناس كمان مش طايقني، انا مش لاقي حد خالص اقدر اقول انه بيحبني بجد. يا ابني يا حبيبي انت تعبان بجد، مش معقول تقول كده، حواليك ناس كتيرة بيحبوك قوي، وحتى لو مفيش حد، هو انا يا ابني مش كفاية عليك؟ يا رب انا مستهلش طبعا، انا وحش ووحش قوي، يمكن ده اللي مخليني مش مصدق انك بتحبني. يا حبيبي انت مشكلتك انك مركز في نفسك زيادة، نفسي تبص علي انا، هتلاقيني دايما مستنيك، دايما فاتح ايديا ليك على اخرهم. صدقني يا ابني انا بحبك. طب ليه كل اللخبطة دي؟ ليه مش بتصلح؟ مش بتغير؟ ليه الناس شايفاني من سيء لأسوأ مع اني بحاول؟ مش عاوزك تركز في رأي الناس كتير، ساعات الناس عاوزين حاجة على مزاجهم، ركز معايا انا، انا شايفك بتحاول وبتتغير فعلا حتى لو ببطء، وانا فرحان انك بتحاول. يا رب نفسي احس فعلا انك بتحبني، يمكن ده يشفيني من اليأس والاحباط اللي عندي. اقول لك ايه يا ابني، ده انا اللي خلقتك على صورتي، طبعا بحبك، انا اللي شلتك على ايديا طول ايام حياتك، طبعا بحبك، انا اللي اتألمت علشانك واتصلبت بدالك، طبعا بحبك، انا اللي كل يوم مستني تكلمني ولو دقايق، طبعا بحبك، انا اللي مهما عملت ولخبطت اول ما ترجع ببقى فرحان بيك، طبعا بحبك. يعني يا رب كل اللي بعمله مش بيغير حبك ليا؟ مش معنى الناس بتحبني بشروط، الناس عاوزاني احسن حاجة علشان يحبوني وانا مش قادر. يا ابني كفاية جاري ورا الناس، فعلا الناس غصب عنهم بيحبوا بشروط، بيحبوك لما تبقى كويس، لكن انا بحبك حتى وانت وحش لانك ابني، وما ينفعش غير ان انا احبك. معلش سؤال اخير وغشيم يا رب، يعني بكرة هتفضل تحبني مهما عملت حتى لو انا ما كنتش كويس؟ يا حبيبي طبعا هحبك الى الابد، هحبك ولا الموت هيفصلني عنك، المحبة لا تسقط ابدا.